السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحيحتكم مزيان؟ ان شاء الله دائما تكونوا على خير باذن الله. كيف ما كتشوفوا خوتي اليوم راه خويت الكوزينه ان شاء الله. دابا اليوم غادي نبدا يجي المعلم وغادي نريبوها، يعني غادي نحيدو جهه ديال الرخام لتحت. كيف ما كتشوفوا هنا البنات شديت الميكا خديناه من عند الدروكري وحيدنا غلفنا كلشي. حيدنا المعنعين اللي قرابين، اما اللي بعادين ما حيدتهمش، يعني كتارين ما عنديش كيفاش نحيدهم. عندي التحتانيين اللي هما لتحت راه درتهم شباكي ودرتهم في البانيو ولكن كاين شي حاجات هنايا لقيتهم كتارين. شنو درت؟ غلفنا بالميكا، درنا الكرافوز مزيان، سدينا الجناب ودرنا سكوتش، يعني الغبره في الاخر ما دخلت لياش الحمد لله. وكانت تهراس الغبره مزيان وكان بلا مول باش حيدنا واحد الحيط، وحيدنا الحيط اللي ما بين الكوزينه والبيت. كيف ما شفتوها نتوما كيف مغلفه، راه غلفناه مزيان بالكرافوز، يعني ما دخلت ليناش الغبره الحمد لله. هنايا البنات غادي نحيد هذا اللي كان عندي ديفو هنا، وهانتوما ما عنديش اتساع هنايا، ما كاينش كاع فين كنشقى. والثلاجه هنا كان عندي مشكل فيها، وخلاص كان عندي الضو كان ما دايش بعض عندي بعض المشاكل ديال الضو ما مريقلش، وبعض لي فويت كانوا لتحت تحت جيت انستالاسيون ديال الماء وداكشي كانوا الفويتات عندي. كنت غير قادهم وصافي، ولكن في الاخر صافي وقع عندي مشكل لتحت في هاد الجهه هادي ديال الماكينه ديال الماعن. هنايا البنات هاد الحيط هذا كله غادي نحيدو، ما غاديش يبقى. وواحد المقطع البنات راه تقطع ليا، راه تحيد في واحد الوقيته كنا كنبنيو. صافي كيف بنيت وكيف قاديت المهم حيدت هذاك الشيء. دابا صافي البنات هنايا غادي تحيد هذا الشيء كامل ان شاء الله، وغادي يبان لكم الرخام حطيته. بالنسبه لهاد الروينه البنات راه كانت مجهده بزاف، كانت الغبره وكانت روينه. هنايا البنات حيدنا كل شيء. دابا ان شاء الله غادي يدير واحد الحطه ديال واحد الضاله وعاد غادي نكمل. هنايا دار الضاله كنت باغا ندير انا ديال الالومنيوم او ديال نحط غير رخامه، قال لي لا عندك العلو اجي ندير هذه الرخامه، ندير هذه ديال الضاله احسن. صافي الحمد لله صافي بداها. دوزنا ستاسيون ديال الماء ديال الضو اللي فويت حيدهم، حيدنا هادشي كله غادي يتعاود ان شاء الله. وبقاو معايا البنات غادي نوري لكم. المهم البنات هنا تقطع واحد المقطع اللي ديال هذيك الضاله وداكشي تقطع. هنايا البنات هنايا صايبت الرخام وساليت كيف ما كتشوفوا. هنايا راني كملت ان شاء الله، باقيين مينات باقي ما دخلتهمش. هنايا هذا الخضر راه كله باقي باين. هنا حيدت هذاك الميكات وداك الشيء حيدتهم بصراحه، لقيتني نقيه وعين نظفت شويه حيت باقي غادي يجي عندي مول الالومنيوم او نجاره والله ما عرفت شنو غادي ندير. هنايا هاد البلاصه تاع الثلاجه غادي ندير لاهوت وغادي نكمل بالبلاكار. اما هاد البلاكار هذا احتمال يمكن غادي يبقى. المهم غنصايب شويه بشويه البنات، غادي نصايب شويه بشويه وحتى نكمل حيت عندي البلاكارات بزاف. احتمال غادي يجيني يعني يجيو غاليين، وهذا قلت بلاتي شويه يمكن هادو غادي نعاودهم ان شاء الله. حيت اصلا انا راني باش كنت درت هاد البلاكار هنايا راه كنت غير نقصت منهم، راه كانوا طوال شويه نقصت منهم. ايوا دابا يمكن غادي نقدر نغيرهم ان شاء الله. هنا غادي ندير لاهوت وغادي ندير نص بلاكار نكملوا على هاد البلاكار هذا ان شاء الله، اما بالخشب او بالعود ما عرفتش. انا لحد الان ما عرفتش ندير حيت يلاه دابا كملت. وبصراحه انا كنت باغا نكمل عليا النجاره او الالومنيوم، ولكن الحمد لله كان الرخام غالي بزاف وما كنتش ناويه على هذا الرخام هذا. انا كنت ناويه ندير رخام بحال اللي كان عندي هو تيكون شويه مغير عليه. ساعه الحمد لله درت هذا غالي. هاد الكرانيت هذا الثمن ديالو راه كيدير 1200 1100. المهم انايا ما عقلتش بشحال خديته. تكلف السيد ماشي انايا، راه كان هاد مرخم هذا الله يجازيه بخير هو اللي كان هز المسؤوليه كامله نتاع هاد ديال هاد الخدمه هادي. وهو البنات هاد الرخام راه غزال وزوين، ولكن الثمن ديالو الحمد لله راه زايد. هنايا بلاصه ديال الثلاجه كيف شفتوا راه درت البوطه، درت البوطه القديمه. عندي البوطه هنايا لتحت، هي دايرها لتحت.
ودرت الفران تحت منها اللي ان شاء الله دابا نوريلكم فيديو نتاعو، راني غادي نلوحو لكم. هنا في هاد الجنيبه البنات تقريبا شي 20 سنتيم غنديرها باب، بحال باب صغيور هذاك ديال السكه اللي كيمشي ويجي، يعني غادي ندخل فيه يجي بحال شكل باب صغير، وعاد فران حداه، وعاد غادي ندير مجوره هنايا، مجوره تقريبا من 45 حتى ل 50 سنتيم. وغادي يبقى ليا شي شويه لهاد الباب صغير حتى الفران، باش ما نخليش الفران، نخليه في النص، ما غاديش نخليه منه الحاد، وان شاء الله يجي الشكل ديالو زوين كيف ما انايا قلت الى كتاب. صافي هنايا البنات غادي ندير هنايا مجوره كيف قلت لكم، وهنايا الفران فوق منه لاهوت ديالو، فوق منه بلاكار، وغادي يجي هكذاك مزيان. شفتوا هاد الرخام الكحله البنات راه داز كامل على الكوزينه، وكان واحد الروتوش بحال كانوا كيضربوا داكشي، كان باش كيدوز بلا مول، كان داير بحساب هاد الرخامه غادي تدوز، اللي دايزه في البوطاجين داز تماك. بصراحه عطيه واحد المنظر زوين والشكل ديالها زوين. المهم البنات حاول ما امكن ما قاش ليا الفايانس، ومن دوز كيف قلت لكم هاد الرخامه هادي ما لقيتش مشكل الحمد لله. بالنسبه لهاد الفايانس اللي هو لداخل دار لي هاد الكريمي هذا، كنت غادي ما بغيتش ندير الابيض نيت انايا، ودير لي هاد الكريمي هذا بصراحه عجبني. صافي المهم هاد المسافه اللي بقات قلت لكم ما بين 45 او 50 سنتيم، وغندير الفران، وغادي ندير واحد الباب حداه، غادي ندير السكه لداخل كتمشي وكتجي. هاد المسافه البنات اللي انايا درتها طويله بصراحه جاتني مزيان. شوفوا قداش بقى ليا، راه من هنايا حتى الاخر. ودرت هاد الطفايات بريزات درتهم في البيض في الكوزينه كامله. وهاد لا ماشين هذه ديال الماعن درت ليها بلاصتها هنايا، هي اللي كنحتاجها بزاف في الكوزينه. اما كيف قلت لكم الثلاجه انا راه خرجتها على برا. صافي ودوزت راسيون كامله داكشي اللي خاصني دوزته. صافي هنايا البنات فتحت هذا الحيط اللي انايا بصراحه غير لي الكوزينه بزاف، غير لي مع البيت، وعجباتني الحمد لله عجباتني. صافي ودار لي هذا الشكل هذا اللي انا عجبني بزاف، وكيف قلت ليه هو خدمه، كيف قلت له هو خدمه. هاد مور الخامه البنات اللي زعما كتنعتي له شي حاجه الحمد لله راه كيديرها. درت هاد التقويصه هادي، ودرت هاد الرخامه هكا مشات اوفال هكا، ودرت واحد الخويه كاينه لتحت اللي كيف ما كتشوفوا دابا ها هي. ممكن نحط فيها البروطويل اللي بغيت ديال المعينات وهذا. وهنا ندير شبيكه دابا نوريها لكم ان شاء الله. وهاد السقايه اللي انايا خدا ليا 800 درهم، وكنظن لافابو او 600 او 700 درهم. انا كاين صغر من هذا انا خديته كبير هكذايا، وهذا الشكل هذا هما اللي ولاو وبصراحه زوينين بزاف، وحتى في بحال هكا في الغسيل وهكا دغيا كيتغسل. المهم البنات هاد النوع هاد الشكل هذا انا عجبني، وما كانش شي خساره يعني كثيره. وهنايا البنات لتحت درت هاد بقات عندي هاد البلاصه هادي غندير فيها جوج البيبان بحال هكا ملاقيين. هنايا غندير البروطوي ولا شي حاجه اللي غادي نحتاج. والجهه الاخرى غادي نحتاجها بالسطيلات ضروري كنديرهم، يعني داكشي اللي كنحتاج حتى هما غادي كتعرفوا بحال هكا كنحطوا سطوره ديال الطحين ولا هذا غادي نفرق بالالومنيوم او خشب ما عرفتش المهم. وغيدير لي جوج البيبان هنايا غيجيو ملاقين غادي يجيو زوينين. وعاد غادي ندير الفينيسيو لتحت البنات في السقف ديال البوطاجين من التحت. انا راني بشع على بالي كنت باغا زعما نقادو مزيان الساعه، والله الا فديك الوقيته تدركت وتبلوكيت ما قدرتش نكمل ولا نشوف ولا هذا ما قدرتش. الحمد لله هاد البوطه ديال البنات راها دايزه في الحيط حتى البوطه. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا الرخام باش داز اوفال هكا راه دوزو الطروفه هكايا، وبصراحه جا الشكل ديالهم جا زوين بزاف، وجات حتى يعني ضاويه بزاف. كتعرفوا بان هاد الكرانيت هذا ديال هاد الرخام راه بحال المرايه داير بحال المرايه. المهم راه زوينه البنات، ولكن فلوس فيه.
بالنسبه اللي غادي يديروا، انا راه كنت باغا زعما نصلح الكوزينه بلاكارات ديالها بكلشي ديالها، ولكن الحمد لله يعني هذاك الشيء كان فوق الجهد. دوزنا هذاك الشيء باش مع الله، ونفوتوا من بعد ان شاء الله عاد نتفكروا نديروا شي حاجه اخرى ان شاء الله الا كتب الله. المهم البنات الشكل ديالها بصراحه شوفوا كيفاش جات دايره، راها جات زوينه وبصراحه عجبتني. بالنسبه للسرجم، بالنسبه للباب شوفوا كيفاش جا، دوزو كامل هكا بالرخام كيف قلت ليه. خدم هذاك الشيء تبارك الله عليه. دابا نخلي لكم الرقم ديالو في صندوق الوصف ان شاء الله، ونخلي لكم حتى القناه ديال المدام ديالو راها دايره الخدمه ديالو ما شاء الله. المهم بالنسبه للبنات لهاد الشيء هادي كلها راه باقا، يعني ما غيرتهاش، بغيت نغير شويه بشويه ان شاء الله. ما يمكنليش ندير دابا انا كلشي. هاد الجهه هادي راه بغيت نديرها بحال الجهه الاخرى، هاد الباب هذا اللي وريت لكم الاخر، ولكن غادي نحل كلشي ما صلاح لياش باش نحل هاد الجهه هادي ونحل الجهه الاخرى بزاف. هنايا البنات عندي واحد ليطاج ديال هاد ما عرفت شنو كيقولوا الماستيك ولا باش خدموا الرخام. واحد ليطاج هنا راه ما تحيدش ليا. اللي عارفه شي برودوي ولا هذا عافاكم تقولوا لي شنو ندير، راني ما عرفت شنو غادي ندير. المهم البنات انا بالنسبه هنا كان عندي شي روتوش ديال شي تقابي ديال هذاك هذيك المسطره اللي كنت دايره، وهذا صافي درت رخامه من التحت ورخامه من الفوق، وبصراحه نيت اصلا عجبتني حيت انا اصلا الكوزينه عندي كلها بيضه، وغادي نكمل نصبغها بالبيض او ثاني السقاف وإلا كنت غادي ندير عود ولا هكا راه غادي يكون ضروري لون مفتوح بيض والكحل فيه. هادشي اللي كنقول ان شاء الله، او الومنيوم كري يجيب الكري ومع الكحل راه كنقول غيجي مزيان. واللي عارفه شي حاجه تخلي لي في لي كومونتير، يعني نتبادلوا الافكار شي شويه. وشكرا لكم. هنايا خليت هاد البلاصه دايزه هكا البنات برخامه، بصراحه استغليتها كنحط فيها شي حاجات هكذايا وعجبتني، وخليتها حتى البيت هنايا كيف ما كتشوفوا هانتوما. حطيت فيها بحال هكا، خليت تقريبا 10 سنتيم، خليتها لهاد الجهه هادي باش يكون فيها بحال هكا ورد ولا المهم اللي بان ليا هنايا. شي هنايا البنات الحيط اللي حليت راه درت فيه لي سبوتا كيف ما كتشوفوا، خديتهم من بريكوما وصافي. خديت داكشي غير بسيط هاد الديكور البنات غير بسيط، شي حاجه 10 دراهم شي حاجه 13 درهم، وريده من هنا كويسات كانوا عندي. المهم كنقاد شويه وصافي، راه ماشي شي حاجه كثيره. كيف ما كتشوفوا خوتي بالنسبه لهاد الجهه هذه اللي كطلع على هاد البيت استغليتها وعطات منظر بالنسبه للكوزينه. هنايا البنات بالنسبه للماء درت هاد الرخامه هذه اللي جات طالعه، ما كتخلي حتى نقطه الماء يعني تمشي للفراش. وفي نفس الوقت جا البيت محلول على هذا، يعني بحال اللي رانا جالسه مع ولادي ولا الناس اللي يكونوا عندي ولا المهم جاتني مزيانه. وهاد المسافه كيف ما كتشوفوا راه جات كبيره وجات طويله، ما نبقاش مزاحمه مع اللي مثلا اللي كيكون في الماعن وانايا كنطيب ولا كنت مزاحمه بزاف. يعني غير انا بوحدي لا ندخل الكوزينه خصني ندخل بوحدي، ولا اللي غيدخل يغسل الماعن يدخل بوحدو، كان شويه مضيقه. ولكن من درت هكا بان اتساع ما شاء الله. صافي كان عندي هذا البيت هذا هو البنات اللي كنجلس فيه، هو اللي كنقيل فيه نهار كامل. وداكشي علاش قديت هاد البلاصه جهه الكوزينه، حيت دائما انا هنايا كناكلو هنا كنشربو هنا كنبقاو هكاك. اللي بغى يدخل لداخل راه كيدخل لداخل. عندي من الباب لهنا راه عندي هاد الكوزينه وعندي البيت، والجهه الاخرى راه عندي البيت نعاس، عندي صالونات هكايا، عندي بيت نعاس ديال الدراري الحمد لله. ما كنبغيوهمش يدخلوا بزاف تما، وهما المهم اغلبيه جلسنا هنايا الحمد لله. هنايا دايره التلفازه، هنايا دايره هاد الفريش هذا البنات. شحال من وحده سولاتني على هاد الطليمطات. هاد الطليمطات خديتهم ب 30 درهم المتر، 30 درهم البنات المتر وصافي. وخيطهم يعني 10 دراهم المخيطه، مسندات يمكن 5 دراهم صافي. وطلع هاد البيت رخيص ما طلعش زعما غالي. صافي هاد البيت البنات جاني دابا متيسع مع الكوزينه الحمد لله.
صافي راه دايره غير فريش عادي عندي، ما الحمد لله. وصافي وبدلت شويه. هنايا عندي هاد الريدو البنات اللي انايا كان عندي باب كبير، كان عندي هنايا باب كبير كنت كنحلو هكا من كان نجي نسيق ولا كنجي نتحرك كيجيني شاد ليا البلاصه. وانا درت ريدو، درت الريدو كيطلع وكيهبط. كنهبطو البنات راه العوينات ديالو كيتسدو، ما كيبقاش البرد يدخل. ودايره واحد ريدو اخر ديال الثوب راه غير حيدتو دابا مع باقا زعما كنقاد شويه بشويه، راه باقي ما قاديتش كلشي. صافي محيده راه هي بليصتو هنايا، انا محيداه حتى ديال السرجم راه انا محيداه. المهم بغيت نقول لكم غير على هاد الريدو هذا دابا دايره ديال الضو كيطلع ويهبط، ولكن راه زوين. كان عندي غير باب حيدتو باش نستغل البلاصه. وهذا عندي لاكور، هاد لاكور البنات اللي انا درت فيه ثلاجه. ما نقول لكمش كانت ثلاجه شاده للبلاصه وكنحتاجها وهذا، ولكن ما عندي مسافه صغيره، راه ما عنديش كبيره بزاف. الثلاجه كنحتاجو كنهزو لنا داكشي كنرجعو. وهي ارتاحت مسكينه هاد الثلاجه، الله يكون لها في العوان. ما كاين غير حل سد حل سد، شويه من خرجت اللاكور شويه تكالمات. غنخليها الاولاد يسمعوها. صافي هاد الماكينه البنات دايره هنايا ديال التصبين، وعندي هنايا ديال الضو، فران ديال الضو، وعندي عشانه هنايا. صافي كنخليهم هنا وقت اللي بغيتهم راني كنحتاجهم كنخدم بهم. هنايا كانت عندي هاد البلاصه هادي كانت عندي عاليه شويه، درت فيها هاد الرخامه هادي، راه هادي عاد عاودتها. واخا كانت عندي طالعه، راه عاد عاودتها. هنا كيف ما كتشوفوا خوتي هنايا عندي حمام عزكم الله، وعندي هنا شريجم ديال البيت. هذا هو لاكور عندي. لاكور عندي صغير ماشي كبير، ولكن الحمد لله راني كنقضي فيه غير حاجتي هكايا. المهم هذه هي البلاصه البنات فين حطيت الثلاجه نتاعي، ماشي مسافه بعيده هانتوما تشوفوا، راه مسافه قريبه. ها نتا هي الكوزينه، انا كندخل هنايا، ما كايناش مسافه بعيده. حيت كاين شي اخوات قالوا لي الكوزينه الثلاجه ما خصكيش تخرجها. ايه ما خصنيش نخرجها، ولكن راه ما لقيتش الحل ما لقيتوش. البنات باقي كيبان الخضر ديال هاد، عندي الكراسه عندي البيبان باقي عندي الخضر. المهم نبدلو شويه بشويه. كيف ما كتشوفوا كانوا عندي هنا واحد طلامط كانوا عندي في الخضر، بدلت ودرت هاد النوع هذا. كيف قلت لكم راه ب30 درهم، ما غاليينش، وكاين الوان زوين بصراحه. هما مفتوحين شي شويه. وانا هاد البلاصه هادي عندي فيها البلاصه ديال الكلاس، ما صلح لياش ندير فيها عاوتاني لون مفتوح. شكرا لكم البنات، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على لي كومونتير الزوين ديالكم. كنشكركم البنات كاملين وربي يحفظكم. الا كان شي حاجه قولوها لي عاوتاني في لي كومونتير، وكنشكركم بزاف. شكرا اللي صايب لي هذا الرخام، شكرا ليه بزاف. غادي نخلي لكم القناه ديال الاخت سكينه اسراء، دخلوا عندها البنات، راه عندها راجلها كتحط لي فيديو نتاع راجلها في القناه ديالها، راه عندها داكشي غزال ما شاء الله. وشكرا لولاد نيت اللي خدموا مع هذا السيد هذا، الله يامرها دار ما كيهزوش الراس. شكرا لكم بزاف بزاف. وكنا دوزنا وقت، واخا كانت الغبره وكانت روينه بصراحه الحمد لله. شدوا هذاك الشيء وشدوه النيت زعما عطاو الوقت. كانوا كيجيو الصباح بكري حتى العشيه وهما يا كيخدموا. المهم ما كيخدموش يعني بخاطرهم، حيت الدار تكون خاويه ولا كتكون الدار عامره. هما شافوا بعينيهم، راه ما نقول لكمش كانت الغبره بزاف. وكتعرفوا البلاصه هي اللي كانوا فيها الوليدات وكيقراو وكيمشيو ويجيو، اللهم لك الحمد. المهم الحمد لله دابا تحيدات الغبره، تحيد كلشي. كنشكرهم وكنشكر البنات اللي كيسولوا دائما على الكوزينه، فين وصلتي بها. انا غادي نخلي لكم الفيديو وغادي تشوفوا الكوزينه فين وصلت. الحمد لله ما كملش كلشي، ولكن ان شاء الله يكون خير يا ربي. وشكرا لكم، خليتكم على خير. السلام عليكم.